سلامات. نعم، الله يحفظكم ان شاء الله. الله ينصركم. كيف احوالكم؟ ان شاء الله بخير. ساعدك عندي الله. مرارة، ان شاء الله عقب باكر اسوي لها عملية. الله ان شاء الله يسلمك، الله يشافيك ان شاء الله. عن التطبيق. الله يا الله، الله يشافيك ان شاء الله. يا اهلين، ما شاء الله، الله يجزيك نور ان شاء الله. الله يوفقك. والله جيت ان شاء الله. الله يوفقك. بارك ان شاء الله. اخرى. شلون عافيتك؟ اضافية ان شاء الله. الله يتم اضافية ان شاء الله. يوفقك يا عمي. مرة ثانية. لا، على الزرج. كيف الانسان؟ اعزائنا اعزائنا. الله يوفقك. الله يحفظكم ان شاء الله. ابو حسين. ابو حسين، ناخذ صوره مع الشيخ بعدين بعدها صورك ان شاء الله. تفضل ابو. تفضل شيخ. وعليكم السلام ورحمة الله، ما شاء الله. سيدنا مشتاقين. عفوا، ان شاء الله استعدت لكم الجنة ان شاء الله. الله يحفظكم ان شاء الله. هاي ابو سلطان. وعليكم السلام ورحمة الله عزيزي. شلونك سيدنا؟ الله ينصرك ان شاء الله. بك ان شاء الله. ننتصر بكم ان شاء الله. الله يحفظكم. الله يحفظكم. الله يحرسكم. اهلا وسهلا حبيبي ابو عاصم، حبيبي سيدنا ان شاء الله. يا عزيزي عرفنا، تعالى ابو عاصم ان شاء الله. الله يحفظهم ان شاء الله. تفضل شيخ. الله يبارك فيك. جاسم ايضا. يا المرة الثانية. ما شاء الله، الله يحفظه ان شاء الله. حبيبي السلام عزيزي ان شاء الله. الله يحسنك. اللهم يسلمك. اهلا ابو سيف عزيزي، اهلا ومرحبا. الله يحفظكم وينصركم. الله يحفظكم. اهلا وسهلا. اهلا وسهلا. اهلا وسهلا حسن حبيبي. الله يحفظكم ان شاء الله. انا اعزائنا. الله الله يحفظكم وينصركم. الله يحفظكم وينصركم. انا اعزائي. اهلا وسهلا. انا عزيزي. الله يحفظكم وينصركم ان شاء الله. اعزائنا. الله يحفظكم. السلام عليكم. اه شيخ، عليكم السلام. اعزائنا، اهلا وسهلا. الله يحفظكم ان شاء الله. الله يحرسكم وينصركم ان شاء الله. شيخ يا راحتكم. تعال ابو حسين. ابو سلطان تعال هنا. تعال تعال. ابو سلطان تعال، تفضل. ابو سلطان يقول تعال السيد. تعال عزيزي. نعم، بس شيخ محمود تعال. يجي. يلا. نعم، ما نزحم عليك. لا، براحتك. الشيخ محمود بركة. اي لا. بارك الله يبارك. السيد البركة ان شاء الله. يا جماعة اعطوا مجال الله للاعمام، ينصرك. خلينا ناخذ صوره من جلوس. اي. يلا حبيبي، خلينا نعطي يا جماعة، يلا. اعطوا مجال. يلا استريح شيخ. يا اهلا يا اهلا وسهلا. الله يحرسكم ويبارك ان شاء الله، الله ينصركم ان شاء الله، الله يبارك فيكم ان شاء الله. الله.